يا فارس، واش راح تشري يا خويا؟ انا نشري هذه. روح اخويا اشريها. فهمتني؟ ها. قد نعطيها؟ نعطيها 20000. Normalement تمد لك 20 وترد لك الصرف اخويا، هذا كيفاش؟ ها. هكا ها. درك ال 20000 ها هي هي راح risquer بها. قداه تحط الساعة؟ تحط ما باليش والله ريسكيت ها normal. صح، روح تكا، واش متكا لهنا؟ نتكا على 25. صح، تكيت على 25. عطيني صح. دوك الجي تاعي والله دوك تجيبه. تكا OK. تكا OK، صحيح، دوك نشوف واش يرد ربي. اللهم ما تمداش حق ربي، شوف انا ومالك ها. كل حاجة يا فارس دات لك 20. ها ما سمعتنيش، بارك الحس. هذه طاحت ما فاتتش. ها. بس نشوفوا بالك هنايا، هنا ما كاش. حبسوا. واش هي؟ راك غلط، كيت حاجة تاع 500 فرنك. إيه، ما تمشيش. رقم 5 يا بابا. شو رقم 5؟ يا بن عمي، تكي 55 تعطيك واحد كاطو وخلاص. يو. والله ها OK. هبط. هبط كاطو، عطيت gaufrette، قلت لك تولى الحديدة والصرف، اصبر. صرف صرف. قداش الصرف عطاتك؟ قداش رجعتك؟ هاتنا نشوفوا 12000 يا بن عمي، يا 7500. انا نحب نشري هذه، مانيش حاب نشري هذا. انت ما راكش تستعمل اخويا، الغلطة فيك مش ما الماشينه. تمشيش الزوج. يا من عاش فارس. قول الله. انت ما تعرفش اخويا تمشي وتقول لي تسرقني، والله عيب عليك يا فارس، والله ما تمشي هذه، والله حلايديه.